صباح الخير، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مباركة عليكم يا أحبائي. اليوم جيت نقدم لكم دولمة تاع شوفلور ولا كروم، ماشي كروم، fleur، ال fleur ماشي كروم، ال fleur. على بركة الله ان شاء الله نبداو. هاوليك بعد ما نقيتو وشلتو مليح، حطيتو في الماء ودرت له مغرفه تاع شا خل، شوية ملح، une petite tranche تاع القارص citron، voilà ليمون، voilà. دوك يغلي نكملوا الوصفة. بعد ما غلى لي ال fleur ولا شوفلور ولا، هاوليك برد، غليتو بالماء، هاوليك شوفوا، هاوليك درت له شوية كمية تاع poulet haché ولا دجاج مفروم ولا viande hachée، كيما تحبوا، واش يساعدكم نتوما. واش نزيدو له في هادوما؟ نزيدو له الفلفل العكري ونديروا له الكمون وشوية فلفل كحل وشوية ملح، خاطر هذا ال fleur غليتو بالملح، وكي نزيدو له الروز هذيك الحفينه تاعو ثاني فيها الملح. Il faut تردوا بالكم، il faut faire attention surtout على ال sel. على بركة الله ان شاء الله نبداو. بسم الله. هاني رميتهم كامل هنايا هادو مع الاخر. واش نزيدو له؟ نزيدو له هنايا مغرفه زيت باش ما يجيش مدكن الداخل، ما يجيش. ها بسم الله، هكذا مغرفه زيت هكذا. نزيدو له درسه حلوة، تحبوا حره كيما تحبوا. وشنو هاد الدرسه؟ فيها الثوم والدرسه، كنت déjà درتها لكم في الوصفة، هي على قناتي، دخلوا ليها تصيبوها وتصيبوها vraiment هايلة. هايلة هكذا ديروا لها، تعطي طعم بنين، ذوق هايل. هكذا نزيدوا لها هكذا، ونزيدوا هاد الحبة ولا الدجاج le blanc، le jaune d'œuf برك، نديرو غير le jaune d'œuf كيما هاوليك هكذا، نحطوه لداخل. بسم الله. هكذا دوك نبداو نخلطو، نواسيو بشوية هكذا، نخلطو بيد بمغرف ولا يدك، هي احسن باليد. دوك ندير باليد هكذا، نخلطهم هكذا. ها نحيو كامل هذا. بسم الله. هكذا نخلطو بيدنا احسن، الاحسن يكون باليد. ها بسم الله. هكذا شوفوا راني نخلط هكذا بيدي. نحطو هكذا. بسم الله. هايديك voilà. دوك فوق هكذا واش نزيد لها لهاد الوصفة هذه؟ هنا كنت وجدت هنا شوف كمية تاع الرز ومغرفه la chapelure ومغرفه فرينه. نعاودو نزيدو نرميو لها كمية تاع الروز. وشنو الروز هذا؟ مغلي شوية، خصو شوية طياب parce que يزيد يطيب في المرقه. كمية تاع الروز، la chapelure والفارينه، نرميهم كامل داخل هاد ال fleur. بسم الله. هكذا راكو عارفين ال fleur يطلق بزاف الماء، c'est pour ça درنا لهم la chapelure ومغرفه فارينه. نكملوا نعجنوهم هكذا، ها بيدنا هكذا. هكذا نعجنوها مليح، نحطوها de côté باش نديرو الاخرى الدجاج يطيب. كي يطيب الدجاج وكان باش نديروهم des boulettes ولا كوايرات صغار ونطيبوهم في المرقه. نكملو هذه هكذايا ونجوزو ندوزنو الدجاج. هي la farce تاع الشوفلور كيما دوزناه، حطيته برد شوية. دوك واش نديرو له؟ نديرو له كويرات des boules هكذايا باش نحطوهم في la sauce. نكملو كيفاش نوريكم كيفاش نديرو les boules ونكملو la sauce. هاي على بركة الله ان شاء الله نبداو. نشمخ شوية يدي في الماء، حطوا طويسه قدامكم هكذا، شمخوا هكذا يديكم وديروا les boules على حسب واش تحبوا نتوما هكذا. ها قد هكذا نتوما واش يرجع لكم، تحبوا تكبروها، تحبوا كيما تحبوا. نحطوها هكذا في الفارينه. انا وجدت هكذايا. شغل un petit لويه، شغل un récipient هكذا صغير، نحط في الفرينة هكذا direct هكذا ونحط. ها دوك نخدمهم ونحط، نشمخ يدي باش يجيوني ساهلين هكذا. هاي ليك نعاود نشوفها هكذا، نديرهم petites boules، كويرات هكذا، نحطها، نزيد واحدة اخرى، يدي مازالت مشمخه هكذا شوية هكذا، نديرهم كامل. شوف هاي لك، نزيد هادي، نسيت ما شمختش يديه، لصقت ليه. هاي لك، il faut تشمخو يدكم، sinon شوف انا نسيت ما شمختش، ايوا جيناتني شويه. هاي نشمخ شوية يدي هكذا، ها نعاود ندوسيها هكذا. voilà، نكمل هاد الطريقة ونوريكم واحد الطريقة باش تجيكم سهلة كي تواسي لهم الفرينة من الفوق. voilà، هاي ليك، شوفوا هنا كيفاش هاني كملتهم. واش راح ندير؟ ندير لهم هكذا هكذا ولا بالمغرفه كيما تحبوا، باش يدخلهم كامل الفرينة هكذا هكذا هكذا. شوفوا يجي خير ساهل على مرة، ما تقدوش بالوحدة بالوحدة هكذا. شوفوا هكذا تجيكم سهلة هكذا. شوفوا، voilà، دوك كي درت لهم هكذا، شوفوا واش حنديرهم باش ما تجيناش بزاف فرينه، نحطهم فوق السيار، ال passoire هذا. جبت سيار، واش نديرهم؟ même كي ترفدوهم بالفرينه معليش، حطوهم هكذا بالمغرفه. شوفوا، وحده، بسم الله، هكذا هكذا هكذا، شوف هكذا، voilà. شوفوا كيما هكذا تقدروا تزيدوها مغرفه، دردلو هكذا. شوف فرينه، ومن بعد واش نديرو؟ نسيروها كامل باش يحبط كامل هذيك الفرينة تحبط، باش ما تواسيناش المرقه. ها سيروش كي شي يتنحى كيف سيرو في الفرينة، ها هكذا. شوف voilà، يصفى وحدهم. شوف هما même يكونوا كامل تحكموا بالاخر. هاي لك، انا كنت وجدت شوية هنا، هامليك ودتهم شوية، هامليك نحطهم هنا. voilà، دوك نجوزو نديرو la sauce تاع هاد الدولمه تاع الفلور ولا شوفلور هذا ولا قرنبيط هكذا هكذا. هذه هي طريقه سهلة، ان شاء الله تكونوا فهمتوا الوصفة هكذا تاع الفرينة، تجي سهلة بالكسكاس. هاي دوك نجوزو la sauce تاع الشوفلور الدولمه. جينا ندورو الوصفة تاع la sauce تاع الفلور الدولمه. واش نديرو هنا؟ الدجاج كيما تحبي، طراف اللي تحبي، جناح لاخو ولا داك يوجع لك. واش نديرو؟ واش درنا في les boulettes تاع الفلور ولا شوفلور، نديرو la même chose تاع في داخل la sauce. نديرو مغرفه هكذا توم، بسم الله، هكذا نزيدو كمون bien sûr، هذا نزيدو فلفل عكري هذا، فلفل الكحل، نديرو الدرسه. الدرسه اللي حاب يدير حار يدير، اللي حاب يديرها حلوة هذيك يرجع لكم ليكم نتوما. voilà، هنا ندير تاني ندير مغرفه درسه حلوة انا ندير، نتوما تقدروا ديروا حره. هايلك هكذا، و bien sûr شوية زيت. voilà، بسم الله، زيت هذا voilà حوالي واحد زوج مغارف هكذا. voilà هكذا، بسم الله، هكذا، وشوية ملح، شوية الملح. وشنو ما تكثروش الملح parce que الاخر هذيك les boulettes تاع شوفلور فيهم الملح. ذوقوا ما شوية، ذوقوا الا جاتكم شوية مسوسه زيدوا، الا جاتكم كيف سوا سوا ذوق، يعني هذاك يرجع لكم نتوما. وشنو هنا ملاحظة، شوية ندير شوية ما باش في العكر ما ينحرقش، هذا ما كان. voilà، نحطها على النار طيب تقلى شوية ونرجع لكم. الدجاج دخلو شوية طياب. دوك واش ندير له؟ الحميصه، parce que الحميصه تاعي طايبه في congélateur. voilà، ندير له حميصه، دوك ندير له الحميصه. ها هاي درت له هكذا على حسب الاخر هكذا. واش ندير؟ حميصه ونمرق شوية باش يطيب الدجاج. ومن بعد كي تبلي الدجاج نحي نرمي هذوك les boulettes، نعاودو نرجع لكم. ها à peu près هكذا يطيب الدجاج ومن بعد نرميو les boulettes. ما طاب الدجاج هاوليك نحيتو، درتو نحيتو باش ندير les boulettes يجيو باش ما ياخذليش بلاصه. هاوليك الدجاج نحيتو هكذا، voilà، وطاب ليه. دوك نرمي les boulettes. قبل ما نرمي les boulettes نمرق شوية هكذا، بسم الله. شوفوا، نمرقوه على حسب les boulettes تاع ال fleur هكذا ونخليوه. الا خصنا شوية نزيدو نرميوها غير بالعقل، بسم الله. كنت وريت لكم، هاوليك نشف شوية دوك نرميه هكذا ونخليوه يطيب، بسم الله، هكذا. جربوه صدقوني غير مليح، وكما حنا نقولوا زاكي، يوكل العائلة يواسي هكذا. وجربوه ان شاء الله تنجحوا فيه وان شاء الله يعجبكم. صدقوني vraiment انا جربته قبل ما درته لكم، انا عجبني والله vraiment عجبني. هاني وريتكم الوصفه، ان شاء الله تعجبكم ان شاء الله وتجربوها ان شاء الله. هكذا نرميوها كامل هكذا هكذا، بسم الله. شوفوا وين راهو كاين هكذا هكذا. دوك ندير هكذا باش يواسيلي شوية يدخل كامل هكذا هكذا. نزيدلو شوية ماء ونخليه يطيب على مرة. هاولي بسم الله، نديرو ال côté الماء باش هكذا باش يطيب، باش خاص فيه الرز ينشف، voilà هكذا. نخليوه يطيب هكذا يغلي، كي نخلص يطيب نوريكم نقدمو على طبق صحن التقديم ان شاء الله. ها هي الوصفة تاعنا تاع اليوم اللي وجدناها، الدولمه تاع ال fleur ولا شوفلور، هاي طابت حطيناها. ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها ان شاء الله، وتاكلوها بالصحة والهنا ان شاء الله، وفي حصة قادمة ان شاء الله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا رسول الله، في حصة قادمة ان شاء الله، والسلام عليكم.